السلام عليكم شباب. اليوم في هاي التطبيق، تطبيق جدا رائع، عجبني هاي التطبيق، فيها شغلات كتير، مميزات كويسة، فيها السرعة ربح وسرعة ربح ال coin كمان، وفي سرعة كمان للدولارات انت تربحها. مثل ما شايفين عندي هنا 4129، وفي عندي هنا 2 دولار و71 سنت، يعني لازم يكون وصل على 15 سنت، دولار عفوا، مشان اقدر اسحبهم عن طريق ال PayPal. كيف وشلون؟ خليكم معنا لاخر فيديو. انتم مثل ما شايفين في هون تحت عندي خيارات موجودة، في هون spin، هذا يعني الدولاب، كل مرة دولاب يفتل انت تربح يا مصاري. مثلا في عندك هون 5 سنتات، في هون دولار واحد، وفي 5 دولار، وفي 50 سنت، وفي 70 سنت، يعني في كمان سنت واحد، يعني كل، وفي عندك شاكوش كمان، هدول شو غايتهم شاكوش كمان شلون تربح، وفي عندك الطاقات، وفي عندك دولاب كمان مجاني. هلا مثل ما نحن شايفين هاي وجه التطبيق. طبعا هون في كمان العاب، هذا الالعاب انت لازم تلعب يكون عندك طاقة، اذا ما عندك طاقة ما فيك تلعب بالالعاب. اذا ما عندك طاقة تضغط هون ال claim، هذا بتشوف الاعلان، بعد الاعلان انت راح تربح طاقة واحدة وتلعب باللعبة. نضغط هون، بعد ما ضغطنا هون في هون المجالات الموجودة عندك هون موجود، انت هون فيك تربح عن طريق الالعاب ال coin، تضغط عليها هون مثل ما شايفين انت تلعب بالالعاب وانت تربح coin. ال coin عندك هون 20 مليون، عندك 15 مليون، عندك 10 مليون، عندك 11 مليون. طبعا انا ما بحسب الرقم الصغير بس الكبير. طبعا كمان في رخيص هون 700 ألف، في 10 مليون، في 2 مليون، في 600 ألف، في 900 ألف، في لأصغر هون نجيبه في 9000، في 4000، حسب اللعبة والسرعة اللي انت تربحهم. في هون 600، 600 شلون تربح؟ هون بقول لك لازم تنزل هاي اللعبة وبعدين انت تلعب بيه شي 5 مرات، 5 سؤالات انت تجاوب عليهم وانت تربح هدول ال coin موجود 645. طبعا في العاب هون كتيرة وفي تطبيقات كمان موجودة. نجي على هذا تحت 3700 دولار تربحهم. كيف شلون؟ نضغط عليها. هلا بعد ما ضغطنا عليها هون بينت عندي 500 دولار. هاي 500 دولار انت ما بتربحها يعني بين يوم، يعني هذا اسبوعية، اسمه ربح اسبوعية. هاي ربح يعني انت بدك تجمع نقاطك. عندك هون انا عندي 10000 مثل ما شايفين تحت، هون عندي 10000، هذا 10000 انا جبتهم يعني لعبت بهي يا نصيب. عم بستنى اسبوع يخلص مشان بلكي ان شاء الله نربح هذا 50 دولار او نربح دولار واحد او نربح 10 دولار او نربح 50 دولار، يعني من دولار انت طالع ل 500 دولار. طبعا عندي 4129، هي 4129 نضغط هون، نحطها هون، قل لك minimum 2000، نحط 2000 هون. بعد ما حطينا 2000 هون طبعا minimum، نضغط على تأكد. بعد ما ضغطنا على تأكد هو بقول لك لازم اسبوع تستنى. صار عندي 12000 مثل ما شايفين تحت هون، صار عندي بدل 10 12000. راح استنى اسبوع كامل بلكي ان شاء الله نربح هي 500 دولار. هون عندي نقصت فوق 2129، يعني راحت 2000، يعني من 4000 بقيت 2129. طبعا كمان في هون يا نصيب 100 دولار كاش تربحهم. كيف شلون تربح؟ يعني هذا لازم انت تشوف الاعلان هون موجود، هون الرقم بتعبى وانت تعطيه تأكد، الرقم بصير عندك هون موجود. بعد هذا المدة الساعة و12 دقيقة ينتهي، ببين انت ربحت ولا ما ربحت. خلينا نضغط اعلان. هلا بعد ما شفنا اعلان، شوف هون هاي نصيب، نضغط التأكد، صار عندي كمان الرقم موجود هون. كمان فيك تشوف اعلان تاني وتخلي رقم، تشوف اعلان الثالث وبعده والى اخره، تعبي هدول كلهم وببين معك انت ربحت هذا 100 دولار بعد ساعة و12 دقيقة، ببين انت ربحت ولا لا. وطبعا في هون 5 دولار، هي 5 دولار سهل جدا انت تربح، يعني هي ربحه تقريبا 80%، هذا ربحه 50%، طبعا هي ربحهم تقريبا شي 10%، يعني حسب نقاطك انت موجود. اذا يكون عندك نقاط اكثر شيء موجود هون مثل ما عندي 12000، انت ربحك بصير يعني 90%. بس تحط لك شيء مليون هون اكيد انت ربحان مو غيرك، لانه في كتير ناس عم بيلعبوا بهاللعبة. طبعا هذا بياخد يعني معي 12، 13، 13 ساعة معي، يعني أنا صار لي كم يوم؟ صار لي 13 ساعة بقيت عندي، 13 ساعة ببين معي أنا ربحت ولا لا. لازم أكمل النقاط عليهم. أنا نجيب النقاط لهون مشان يصير ربحي أكيد. عندي صار 14,000 نقطة، أنا حياتي على نصيب، بقيت عندي 29. لازم نجيب النقاط، نضغط هون، خلينا نلعب اللعبة مشان نجيب النقاط. صار عندي هون 389. صار عندي 2189. نكمل. وراح 4000 نقط. هلا الطاقة عندي خلصت، شوف عندي صار صفر، يعني الطاقة بيخلص بسرعة، ما عندي طاقة. لازم نرجع على الدولاب، عندي 11 دولاب موجودة، يعني لازم استغل هذا الفرصة. نضغط وحدة، دولاب الحظ، هاي طاقة ربحت. كمان وحدة، صار عندي 2 طاقة، كمان وحدة، عندي 2 من الكرتات اللي بتبديل اللعبة. 120 كوين ربحناها. كمان في طاقة، بدي اياه دولار اربح. كمان عندي دولاب وحدة مجانا. وهي ربحت 10 سنتات. 2 طاقة كمان. خلينا نرجع لهون. صار عندي 9 طاقات بدل 6، لازم يكون 6، صار عندي 9. نرجع اللعبة. يعني مثل ما قلت لكم هي اللعبة تسلاية، ونفس الوقت انت كمان عم تربح ال coin هدول، وال coin قلت لكم شو بتسوي فيهم. خلينا نطلع هون نرجع نشوف الدولاب. اكيد يا هون بنضغط على الدولاب، عندي لازم يكون في نقطتين دولاب، بس لازم نستنى. رح يصير هسه. والله عندي 3 بعد. ربحنا الطاقة طبعا، وعندي دولابين مجانا. وربحنا coin 250. بدنا دولار هاي مشان تبديل البطاقات اللعبة. تربح الدبل النقاط. هلا ربحنا، شوف هلا ربحنا هون، صار عندي 16,899 coin، ووصلت على مرحلة 7 هون لفوق، وهون صار عندي 3 دولار و4 سنت. 3 دولار و4 سنت عندي، وفي 16,899 coin، وفي عندي 6 دواليب مجانا. نضغط على الدولاب. والله يا شباب تقريبا وصلنا لنهاية الفيديو. لازم احكيكم شغلة اهم شي قبل ما نسكر، لانه اي تطبيق ما في حدا يجيبها عن طريق ال Google Play موجود او ليش اسمه، لازم ابعث له اسم حتى يقدر يحصل على هذا التطبيق، او مثلا ابعث له الرابط، واللي بده اياها بهالتطبيق أو يشتغل بيه لازم يكتب لي إياه بالتعليق مشان أتأكد إنه هذا بده التطبيق. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسونا اللايك والاشتراك بالقناة وزر تفعيل الجرس مشان كل جديد تشوفوها، وإن شاء الله بنجيبكم تطبيقات جديدة وتطبيقات الربح مضمونة. والسلام عليكم.